حاب أشكر مدرسة الخليج الوطني على تقديم الفرصة الجميلة هذه، وتحت الفرصة لي إني أقدم الكلام المفيد للفئات السنية المختلفة. معنى الثقة بالنفس منظوري، وحط تحت كلمة منظوري 3 خطوط أو 4 عزيزي المشاهد براحتك. معنى الثقة بالنفس بالنسبة لي في منظوري أنا أشوف إنها عبارة عن مفتاح يستخدمه أي طفل أو أي إنسان كان عشان يكسر أي حاجز أو يفتح باب هذا الحاجز اللي هو قاعد يستعصي عليه أو صعب عليه إنه يتجاوزه. الثقة بالنفس هي عبارة عن مفتاح نستخدمه نحن عشان نتجاوز فيها أشياء صعبة في حياتنا أو حواجز صعبة ما نقدر نتخطاها. أهمية الثقة بالنفس للفئات العمرية الصغيرة، وهنا راح نتكلم عن إن نحن لما كنا صغار أو بشكل عام من 5 سنين ل 12 سنة، نحن هنا عندنا أشياء أو مشاكل أو أشياء نخاف نتخطاها. مثلا فلنفرض أنا بعطي نفسي كسبيل المثال، بتكلم عن نفسي أنا كنت إنسان أستحي بشكل كبير جدا، واستحالة إني أوقف قدام كاميرا وقدام ناس وأتكلم، ولكن لما وثقت في نفسي ولقيت المفتاح هذا قدرت أتخطى هالحاجز، وصرت فعلا ما أخاف من أي كاميرا أو أي شيء، أتكلم قدام أي حد، قدام 1000 واحد حتى ما عندي مشكلة. دراسة تربوية واجتماعية عن مؤشرات وحالات انعدام الثقة وأسباب انعدام الثقة لدى الأطفال أو الفئات السنية الصغيرة. وتقول الدراسة أن مقصد التعليم الأسمى وغاية الرعاية الأسرية الاثنين تقوم في هدف واحد، وتتمثل هذه الدراسة في تعزيز قدرات الطفل وتمكينه من قيادة حياة مستقبلية مستقلة، بحيث أنه يقدر يفيد المجتمع وأهله بكل النواحي والطرق. وعشان يقدر الطفل يحقق هذه الأهداف أو هذه الإنجازات، نحن نحتاج أن نعزز فيه مفتاح معين أو نوفر له مفتاح معين، واللي هو مفتاح الثقة بالنفس، واللي هو أحد أهم المفاتيح اللي يحتاجها في حياته كطفل صغير. بما أن الثقة بالنفس لهالدرجة مهمة لنا نحن كأطفال وكبار، فالسؤال مو كيف نقدر نطور الثقة بالنفس؟ نحن كأشخاص عاديين عندنا هوايات عديدة جدا أو رياضات نحب نلعبها، كرة سلة، كرة قدم، أيا كانت، السؤال مو كيف نقدر نطور هالرياضات؟ الموضوع سهل بسيط، بالتدريب بالتمرين، نفس الشيء ويا الثقة بالنفس، بالتدريب والتمرين تقدر تطور من الثقة بالنفس في نفسك. حدد انت شو مشكلتك او شو اللي انت ما عندك ثقة فيه. فلنفرض انك انت واحد تستحي، حاول تشوف شو الاساليب اللي تقدر تطورها او تقدر تشتغل عليها عشان تطور هالشيء وتكسر الحاجز. دائما خليك ايجابي، خليك يعني بعيد عن اي شيء سلبي، مهما صار شيء سلبي حاول انك تشوفه من الطرف الايجابي، مهما كان سلبي بشكل كبير. حاول انك تحط اهداف لنفسك من فتره لفتره، فلنفرض من اول 3 اشهر من السنه، بعدين 3 اشهر القادمه وهكذا. حاول انك تحط اهداف مثل ما قلنا، تشوف انك انت راح تطور فيها نفسك بشكل كبير جدا جدا جدا. بهالطريقه راح تشوف ان الثقه بالنفس، ثقتك بنفسك راح تزداد حبه حبه، خطوه خطوه، وفي الاخير راح تشوف انك انت انسان واثق بنفسك من كل النواحي، مش فقط الناحيه اللي انت كنت ضعيف فيها. انت كانسان هدفك انك تكون انسان ناجح او توصل لمرحله معينه يسمونك فيها انك انسان ناجح. في دربك هذا ودربك هذا او طريقك هذا كله راح تشوف كلام سلبي من يمينك يسارك فوق تحت، راح تسمع كلام سلبي، ولكن السؤال مو كيف نقدر نحول الكلام السلبي هذا لطاقه نتغذى عليها ونحولها لسبب من اسباب نجاحنا نحن عشان نصعد الجبل اللي هو جبل النجاح هذا. دائما خذ الكلام السلبي وحاول انك تلعب فيه بطريقه معينه وتحاول او تشوفه بطريقه معينه انه شو هذا الكلام ايجابي، هذا السبب لي انا عشان انا اوصل لهدف من اهدافي انا. فلنفرض بسبيل المثال انا بتكلم عن نفسي انا والاشياء اللي مريت فيها، انا كبدايتي يمكن اول 3 4 سنوات اللي كنت اشوفه فقط كلام سلبي، ان انت ما راح توصل، ما راح تنجح، مكانك مش هني، غير مكانك، انت ما تعرف تلعب، ما تعرف تسوي هذا. ولكن اللي سويته انا عندي قاعده في حياتي اني انا اخذ الكلام السلبي او اللي يحطمني واوريه انه شو، اخليك السبب من الاسباب اني انا شو اثبت له انه هو غلط. لما انت تحاول انك تثبت لهذا صاحب الكلام السلبي انه هو غلط، صدقني انت هني انت انسان ناجح، لان كل ما زاد الكلام السلبي عليك بهالطريقه طاقتك بتزداد. حاول انك ما تتاثر بالكلام السلبي، لان الكلام السلبي كل ما تاثرت فيه راح تغرق اكثر واكثر، وصدقني لو وصلت القاع استحاله توصل للقمه مره ثانيه. فخذ الكلام السلبي هذا وحول الكلام ايجابي عشان توصل للقمه اللي انت ناوي توصلها. بعد فترة من التدريب أو التمارين اللي تكلمنا عنها، إذا أنت طبقتها وسويتها راح تكتشف أن المفتاح بدأ يوضح وين مكانه، مفتاح الثقة بالنفس بدأ يوضح مكانه، ولما يكون المفتاح هذا بيدك بعمرك ما راح تخسر ثقتك بنفسك.